وصفة عجينة قطايف ناجحة وبتريح الراس، بيطلع عنا ثقوب منيحة وبيطلع عنا كمان كنار أبيض مثل ما نحن منحب. عجينة قطايف بتنفع للقطايف العصافير المحشية بالقشطة والقطايف المقلية المقرمشة. السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. لعجينة القطايف بدنا 3 أكواب طحين منخول، بالإضافة لنصف كوب من السميد الناعم ويسمى كمان لطحين الفرخة، بيكون ناعم بهيدا الشكل. 3 ملاعق كبار من السكر، ملعقة صغيرة خميرة فورية تكون ممسوحة، نصف ملعقة صغيرة بيكنج باودر منخولة، ونصف ملعقة صغيرة بيكربونات الصوديوم، وبنخلط المكونات الجافة مع بعضها منيح حتى تمتزج بشكل كامل. منضيف عليهم 4 أكواب مي دافيين، يعني مسخنين بس مش بدرجة سخونة كتير قوية، وما منضيفهم كلياتهم، منضيف 3/4 الكمية ومنخلط، بنرجع منضيف الكمية الباقية. يمكن ما تحتاجوا 4 أكواب، يمكن تحتاجوا 3 أكواب و3/4 حسب نوع الطحين عندكم قديش بيحتاج سوائل. كرمال هيك ما تضيفوها دفعة واحدة، ضيفوا مثل ما قلنا 3/4 بعدين ربع الكمية. بالخفاقة اليدوية بنخفقهم حتى تروح التكتلات، وهنا دغري بيروحوا، ما بتاخد ثواني لأنه المي دافية ودغري الخليط بيكون لين. بآخر مرحلة منرش رشة ملح بالإضافة لملعقة كبيرة من الخل الأبيض، بتساعدنا على أنه العجينة ترفخ بشكل أكتر. وهلأ لنحصل على عجينة قطايف سلسة أكتر وتعطينا قوام أحلى، نخفق الخليط شوي بالخفاقة اليدوية، أو فيكن تحطوها بالخلاط الكهربائي حتى تنخفق وينعموا عنا المكونات أكتر. ومن بعدها منحطهم بمصفاية بهيدا الشكل، فهيك منتأكد أنه الخليط كلياته سلس وناعم من دون أي أشياء صغيرة تنزع قوامه. هلأ منغطي عليها ومنتركها مدة 20 دقيقة، بس انتبهوا إذا كان شوب عندكن ما تتركوها أكتر حتى ما تحمد عندكن تعطيكن طعمة ما كتير طيبة. بهيدا الوقت ححضر قطر منزلي ما بيسكر أبدا معكن. بيلزملنا 3 أكواب من السكر بالإضافة لكوبين مي، المي بحرارة الغرفة على نار قوية. منضلنا منحرك المي والسكر حتى يدوب السكر بالكامل، بس يغلي منضيف ربع ملعقة صغيرة ملح الليمون أو حامض الليمون، منوس النار ومنتركه مدة 15 دقيقة حتى يتقل عنا. قبل ما نطفي منضيف ملعقة كبيرة مي زهر وملعقة كبيرة مي ورد، منطفي عليه ومنسكبه ومنتركه على جنب حتى يبرد ويتقل أكتر. وهلأ صارت عجينة القطايف جاهزة عنا، شايفين ما شاء الله تخمرت ورفخت لفوق. كرمال هيك ما نتركها كتير حتى ما ترفخ كتير وتعطينا طعمة حموضة نحنا ما بدنا إياها، حتى بتأثر على قوام العجينة عنا إذا تركناها كتير. هاستخدم أداة سكب خليط البانكيك والكريب، كتير بتريح بإنه نتحكم بكل قطعة قديش بدنا ينزل، وإذا مش متوفرة بأي كوب أو ركوة قهوة أو أي أداة منرتاح فيها بإنه نسكب برياحة من دون ما نتعذب. منحط على جنب منشفة نحن وعم نشتغل، كل ما تطلع قطعة قطايف منحطها على هيدي المنشفة ومنغطي عليها كمان بمنشفة تانية حتى ما تنشف وتضلها طرية. منحمل مقلاية عدة دقايق، منرجع منخفف النار شوي ومنبلش نسكب الخليط. هون القطعة الكبيرة للقطايف اللي بتكون مقلية ومقرمشة بنتركها حتى تنشف من فوق ويبين عنا الثقوب طلعت، بنرفعها مثل ما هي ومنحطها على المنشفة بهيدا الشكل من دون ما نقلبها. وهول القطايف العصافيري الصغار. منكمل بنفس الطريقة على كل القطع اللي عنا حتى تخلص الكمية. شايفين ما شاء الله الكمية منيحة والشكل كتير حلو. وحنعمل هلأ قشطة منزلية جدا ناجحة مناسبة لكل الحلويات الشرقية، ما بتكب ولا نقطة مي لا بالحلويات المقلية ولا بالحلويات اللي بدها تفوت على الفرن. بدنا 2 لتر أو 8 أكواب من الحليب، لازم يكون كامل الدسم. عم بستعمل هون حليب فريش معلب، بس على فكرة الحليب البودرة كمان بينفع للقشطة، لأن أنا مرة جربت كمان أعمل القشطة بالحليب البودرة وزبط معي. وهلأ منحطن على نار متوسطة، ما منقوي النار حتى ما يلدع الحليب. نترك الحليب حتى يغلي، مجرد ما يغلي منضيف عليه 4 ملاعق كبيرة من الخل الأبيض. ما بنصحكن تشيلوا القريش دغري أول ما يبلش يبين عليكن، اتركوا شوي تقريبا شي 3 دقايق والنار كتير خفيفة تكون. بس حركت تحريكتين أول الشي، وهلأ تاني تحريكة أول ما بلش شوف إنه المي عم تفصل، بتركن 3 دقايق وبعدين بصفيهم. يعني بس تشوفوا هون انه صار عندكم قريش ما تصفوا من هلأ، لانه اسا ما صفيت المي على الاخر ولا تغير لونها بشكل منيح.
لازم نوصل لهيدا اللون. بس تحسوا إنه المي خلص فصلت منيح وتغير لونها على الأخير، ما بقى بقلبها ولا شوية حليب ولا شوية لون أبيض، بهالمرحلة منصفيها كلياتها. بعد عدة تجارب للقشطة حسيت في خطوات صغيرة كتير بتفرق بالقشطة عنا، فما حطول كتير عليكم، دغري حأعطيكم المختصر تاعها. حتى القريش ما يعملكم برغلة مزعجة بالقشطة، هي وسخنة مباشرة بتبلشوا تمسدوها بأي ملعقة حتى تصير لينة. لازم هي وسخنة، لأنه مجرد ما بردت ما حتعطي نفس المفعول. كتير بتفرق هيدي الخطوة، وعن جد بتعطينا قوام مختلف تماما عن إنه ما نمسدها. وهلا بدنا نعمل المرحلة التانية اللي هو الخليط الكريمي اللي بنضاف على القريش. بيلزم لنا 2 كوب حليب سائل بحرارة الغرفة، بنضيف عليهم 4 ملاعق كبار من نشا الذرة. بدنا نخفقن على البارد حتى تروح عنا أي تكتلات موجودة. على نار متوسطة بدنا نخفق حتى تشد عنا. أول ما تبلش تشد بتحسوا في تكتلات، خليكن عم تخفقوا دغري لحالها بتصير كريمية. بتطفوا النار أول ما توصلوا لهيدا القوام، بتضيفوا ملعقة صغيرة مي زهر وملعقة صغيرة مي ورد. وهلأ منحط خليط القريش اللي عملناه، تأكدوا إنه يكون مصفى تماما من أي نقطة مي. أي مي موجودة فيه هلأ بتصير بتنزل عليكم القوام بعدين، وبتكب مي بس تتقلوا الحلويات أو تفوتوها على الفرن. هلأ حطيت النار كتير كتير هادية، وخلطت شوية القشطة مع بعضها حتى تمتزج بشكل كامل. حطيتها بوعاء حتى قربت تصير على حرارة الغرفة، بغطي عليها وبفوتها على البراد 2 ل3 ساعات حتى تبرد بالكامل وتصير جاهزة للتقديم. وهلأ صارت باردة وجاهزة نشتغل فيها. شايفين كيف ما شاء الله كريمية وبنفس الوقت شادة، ما بتكب عندكن ولا نقطة مي بالحلويات المقلية أو اللي بتفوتوها على الفرن. وهلأ بدنا نعمل القطايف العصافيري اللي هن القطايف الصغار اللي محشيين بالقشطة. منطبق القطايف بآخر جزء منها بهيدا الشكل، بنتأكد انها تسكرت منيح. والحلو بهيدي العجينة دغري دغري بتسكر عندكن، بتلاقوها لزقت على بعضها وكتير صعب انها تفتح. وبنحشيها بالقشطة بهيدا الشكل. دعموا القشطة وخلوها هيك مبينة وظاهرة، بتطلع كتير حلوة بالتقديم وبالطعم كمان. وإذا بتلاحظوا العجينة منا رقيقة مثل الورقة، يعني أخد السماكة والنفخة المطلوبة اللي نحن بدنا إياها للقطايف يلي منحبها ومنشتريها بالعادة. هيك تكون منفوخة وظاهرة وبنفس الوقت طرية. فعلا قوام كتير كتير ناجح، وإن شاء الله كتير حتنبسطوا فيه. بتزينوا مثل ما انتو بتحبوا تزينوا القطايف، وبتحطوا عليهم قطر أو بتتركوا القطر على جنب حسب الرغبة، كل شخص بيزيد قديش هو عباله. القطايف العصافيري بتحضرون دغري قبل ما تقدمون، يعني ما تعملون قبل بوقت كتير حتى يضلوا محافظين على قوامهم وما ياخدوا رطوبة ويتغير قوامهم. وهلأ حنعمل القطايف المقلية اللي هي بتكون القطايف بالحجم الأكبر. كل قطعة منحط حشوة القشطة بالنص بهيدا الشكل. ما تخففوا القشطة كتير ولا تكتروها كتير، دغري انتو ببين عليكم مجرد ما تسكروها بتحسوا بإيدكم انه إذا القشطة منيحة كافية أو قليلة. سكروا منيح منيح القطايف وشدوا على التسكيرة حتى تعطيكم شكل حلو، كمان ما بيطلع لبرا أي شي انتو حاشينه جوات القطايف. بتحموا الزيت كتير منيح وبتنزلوا فيه القطع، بتخلوهم يتقلوا حتى ياخدوا لون حلو ويحمروا. من دون ما أحكي كتير عن قديش القشطة منيحة والعجينة منيحة وما عم تسرب القشطة لبرا، لحالها بتبين عليكم. ما في ولا نقطة قشطة عم تطلع لبرا، لأنه العجينة كتير منيحة ولأنه كمان القشطة ماسكة وشادة وما فيها أي سوائل زايدة. طالعة القطايف ممتازة ومقرمشة باللون اللي نحنا منحبه وبالنكهة اللي نحنا منحبها كمان. بعد ما ينرفع من الزيت أنا بتركه ثواني على جنب بس ينزل هيك شوية زيت زايد، وبعدين بحطه بالقطر. القطر بحرارة الغرفة، شايفين كيف تقيل القطر وقوامه ممتاز. مننزلهم بس هيك حتى يتغلفوا وياخدوا شوية قطر، بنرفعهم وبصيروا جاهزين للتقديم. سمعتوا كيف العجينة مقرمشة، وهلأ عم تشوفوا كيف القشطة من جوا ماسكة على بعضها ومنا سائلة ورخوة وعم تعذبنا. كتير كتير ناجحة الوصفة، من القطايف للقشطة للقطر كلها على بعضها جدا جدا ناجحة، وعن جد بتبيض الوجه. إن شاء الله كتير حتنبسطوا فيها. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم. إن شاء الله تكون عجبتكم هالوصفة، كتير بنصحكم تجربوها وإن شاء الله كتير حتنبسطوا فيها. صحتين وهنا.